حياكم الله اخوتي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ انا البارحة وعدتكم ووعد الحر دين. انا ايش قلت لكم؟ قلت لكم اذا ما فازت الريال ازين لحيتي صفر. حلو حلو. الريال لا هي فازت ولا هي خسرت، يعني تعادل. بس المفروض مني، يعني قلت لكم اذا ما فازت يعني لازم فوز، مو؟ واني قد حكايتي وزلمه فاعل قدامكم، راح احمس لحيتي صفر. هاي حبايب بين الفلتر مبين اللحية ما مزينة، شوفوا بين الفلتر. ها شوف صفر، بس الفلتر ما نخليها صفر. هاي بار. وهاي لعيون ريال مدريد، لعيون ريال مدريد. وحتى اثبت لكم اني قد كلمتي، وهسه راح اكمل لكم اياها صفر.